شيل في باور وشيل ليكس يرفعوا التحدي ويرجعوا لكم بموسم جديد من كرهبتك لباس. ملابس كل من المحظوظين ابعث اس ام اس في KN على 85 806. مرحبا بكم tous les auditeurs de Radio Med. اليوم mercredi 1er novembre أول نهار في شهر نوفمبر que je vous souhaite magnifique d'ailleurs. باش نحكيو على ثلاثة حاجات مهمين mais on va surtout se concentrer على les salons automobiles dans le monde et plus précisément le salon automobile de Tunisie qui va avoir lieu قريب في سوسة dans les jours à venir. Je vais revenir en bref à la rallye shot en tout début d'émission et avoir l'avis de Ashraf Mazhoud qui a pris part pour la première fois en tant que copilote. Mais en bref, aujourd'hui, kiff avec le Grand Prix du Mexique et le sacre britannique Lewis Hamilton en Formule 1. Lewis Hamilton, qui, je le rappelle, a décroché son titre de champion du monde à l'issue de ce Grand Prix. Donc, باش نبداو طول بميكا سبور كيما قلت لكم tout de suite. Après une pause musicale. كما قلت لكم اليوم باش نحكيو برشا على الصالون دو لوتوموبيل اللي باش يصير في سوسة très bientôt donc du 15 au 19 novembre. اما قبل باش نرحب بيان سور بضيوفي اللي بحثيه سي ايمن دوس donc l'attaché commercial de la foire internationale de Sousse وباش نحكيو بيان سور كيف مع سي لسعد بن ناصر le général manager de King Long. قبل نحب ناخذ على الهاتف اشرف مزهود qui était mon copilote ونحب نحييه برشا ونوجه له تحية كبيرة وشكر كبير. أول مرة يمشي كوبيلوت في رالي شوت. أشرف بونجور. عسلامة هند. شنو أحوالك؟ ما نجمتش تجي مندوز اليوم؟ ساقيك ما تولدش اليوم. ما نجمتش اليوم. حبيت نسألك على الغالي دو شوت، شنو انطباعاتك بعد ما كملنا رالي تحصلنا على المرتبة الثانية؟ أول مرة تمشي أنت كمساعد سائق، شنو انطباعاتك؟ كنت تعطيني فكرة وتعطي فكرة للزوديتور نتاع راديو ماد اللي يسمعوا فيك توا على الإكسبيريونس نتاعك الجديدة. والله كانت تجربة جديدة معناتها حاجة باهية على الآخر وكنت فرحان بها اللي أول مرة نمشي مساعد سائق. اي انت مشيت ديجا وتعمناو نحب نذكر كسائق لاول مره وهذه ثاني مره في حياتك تشارك في رالي كمساعد سائق. ما قلقتكش برشا كهنشاوشه؟ لا بالعكس كنا متفاهمين على الاخر. في الاول وقعت صعوبات بكوني اول مره نخدم على سيستم نافيغاسيون ومن بعد تعلمت منها هي شويه علمتني برشا حاجات وكملنا سافا خذينا ديزيام بلاس وبقينا متفاهمين معناتها رالي كل. وما حبيتش تعمل القصه عربي نتاع الولاد البلاد اللي نعرفها دوز بالكدا خلينا نعملوا قصه نعملوا قصه كما تقولوا سافا مشينا منظمين احنا فار نهار ثاني. ما ديجا نحبوا نكملوا في بلاصه باهيه على خاطر فما دي واي بوينت بار ساتيليت لازمنا نتعداو عليهم ما لازمناش نقصوا معناتها. اكزاكتومون. برشا عباد قالوا لي علاش ما جيتش المرتبه الاولى كيما عملناو السنه مرتبه ثانيه؟ قلت لهم ميسالش، المهم واني ربحت سنه حد اللي انا عندي ثقه فيه برشا ونحب نشجعك برشا وان شاء الله يا ربي نتمنى لك التوفيق اشرف خاطر نعرف اللي انت عندك كفاءه كبيره كسوا في السوقان كسوا في النافيغاسيون ولازم جوست واحد يعطيك الفرصه والحمد لله يا ربي يتحتك الفرصه وان شاء الله نعاود نلقاك معايا في دبي ولا في المغرب ولا غيرها أشرف. ان شاء الله بك بليزير انت حتى اولاد بلادي نفس الحكايه يقولوا لي كيفاش الماني يجي قبلكم وانتم توانسه. نحكي لهم في نفس الحكايه نقول لهم ما نجمش نقص على خاطر فما واي بوان فما برشا حكايات قوانين اللعبه هذيك هي. ميسالش ان توكا يعطيك الصحه اشرف وان شاء الله هنشوفوك في تونس دوما تهبط. اتري بيانتو ميرسي. ان شاء الله ميرسي بوكو هند. بسلامه. ميكا سبور. قبل ما نحكيو على الصالون لوتوموبيل مع ضيف نتاعي ايمن دوس ولسعد بن نصر باش نحكيو فيسع على لا غين دي سبور اوتوموبيل اللي هي الفورمولا 1. كما تعرفوا لا فورمولا 1 كا فيكو ديمانش ديرني ان ديمانش تري شو على خاطر سيتي دونك لو غران بري دو مكسيك في مكسيكو سيتي. جو رابيل à ce propos que c'est le 18e grand prix نتاع la saison هذيا مازالوا encore 2 grands prix à disputer في الكالندريي نتاع الفورمولا 1 pour l'année 2017. le grand prix نتاع البرازيل في Interlagos le 12 novembre et le dernier Grand Prix في Abu Dhabi sur le circuit Yas Marina le 26 novembre. Meka Sport. كان نرجعوا للغران بري du Mexique du dimanche 29 octobre au cours duquel le Britannique Lewis Hamilton a réalisé le plus mauvais résultat نتاعو في السيزون خاطر il s'est classé 9e. Ama c'est quand même lui qui a remporté le Grand Prix du Mexique en laissant là, donc la première place le Max Verstappen à la Red Bull Racing.
ميكا سبور. في المرتبة الثانية بوتاس على مرسيدس, troisième Kimi Raikkonen à la Ferrari, quatrième Sébastien Vettel à la Ferrari. Comme je l'avais dit précédemment, Lewis Hamilton خلط في المرتبة التاسعة, mais cela ne l'empêche pas de décrocher son quatrième titre de champion du monde au vu des points qu'il a ramassés pendant toute la saison. Meka Sport. Donc c'est une quatrième couronne mondiale pour l'anglais Lewis Hamilton après celle décrochée في 2008, 2014 ou 2015. Avec le nouveau titre هذايا, Lewis Hamilton dépasse son idole brésilienne المرحوم Ayrton Senna et rejoint le champion français Alain Prost et Sébastien Vettel sur le podium des pilotes les plus titrés de l'histoire de la Formule 1. Les seuls qui devancent encore Lewis Hamilton fait le course au titre sont Juan Manuel Fangio avec 5 titres ou Michael Schumacher avec 7 titres. Meka Sport. Lewis Hamilton est considéré comme le prodige de sport automobile. Je rappelle qu'il a été sacré ملي عمره 23 سنة من الدوسيام سيزون نتاعو. Aujourd'hui, 10 ans après sacre هذايا وعمره 33 سنة, Lewis Hamilton peut encore espérer glaner quelques titres et s'approcher des records détenus par l'Allemand Michael Schumacher avec 7 titres et 91 victoires. Meka Sport. D'après le directeur de l'écurie Mercedes, Lewis Hamilton sera certainement reconnu très bientôt comme le meilleur pilote de tous les temps. Et نحب نذكركم donc qu'à l'issue de ce Grand Prix du Mexique de 71 tours et de 4 km 438, donc au total تولي 315 km و98, le classement des pilotes sur le classement donc général bien sûr est comme suit: le premier Lewis Hamilton, deuxième Sébastien Vettel, troisième Bottas, quatrième Ricciardo, cinquième Kimi Raikkonen et sixième Verstappen. Meka News. كما قلت لكم اليوم donc باش نحكيو برشا على الصالون de l'automobile, la foire de Sousse qui a vu la tenue de plusieurs salons spécialisés في l'agroalimentaire, في البâtiment, في الtourisme. اليوم l'échéance c'est la tenue du 15 au 19 novembre de la première édition du salon international de l'automobile. Je voudrais donc rappeler au passage que Tunis n'a pas vu de salon de l'automobile depuis 2007. معنا عندها 10 سنين ما شافتش un salon de l'automobile. Il y a plus de 22 salons automobiles dans le monde, نحكيو عليهم كيف كيف. La Tunisie a pour objectif de figurer dans le calendrier international de ces salons. Inch'Allah, on verra donc sa réussite et pourra rentrer donc dans le calendrier. Et Salon Réveil sera l'opportunité pour les professionnels du secteur, qui soient constructeurs, concessionnaires, assureurs, banques, pétroliers et autres, de mettre en avant les nouveautés mtahom, les produits phares ainsi que les services. Donc c'est l'occasion aussi pour le public de venir admirer les voitures de leur choix et de se mettre à la page du progrès et de la technologie. معنا سي أيمن دوس, l'attaché commercial نتاع الفوار. مرحبا بك سي أيمن. وبيك مدام, مشكور على الانفيتاسيون, نشكركم ونشكر راديو ماد وميرسي ومرحبا بكم وبليزوديتور وليزوديتورس اللي حاضروا يتبعوا فينا. C'est un événement كبير برشا اللي قادم عليه la foire internationale de Sousse. La tenue donc du salon automobile ce 15 donc novembre, du 15 au 19, ça tombe un mercredi, du mercredi au dimanche. Exactement, oui. عملتوا beaucoup de réaménagements, خديتوا باركينغ, عندكم توا à peu près 10 000 kilomètres, 10 000 mètres carrés. Kilomètres, ce serait bien. 10 000 mètres carrés. C'est le rallye en fait. C'est un rallye, justement, ils ont les 4 kilomètres de rallye. Alors donc vous avez à peu près 10 000 mètres carrés de superficie, دخلتوا حتى الباركينغ, vous avez fait beaucoup d'aménagements pour faciliter justement la présence éventuellement de 800 voitures et des 60 exposants. Exactement, pour le moment. كان تحكي لنا شوية شنو عملتوا سي أيمن؟ Bon, concernant le réaménagement de l'environnement, en fait, bon, concernant le parking, les 10 000 mètres carrés sont couverts. C'est l'espace d'exposition, à part le parking. Les parkings, pratiquement pour 800 véhicules, عملنا extension depuis janvier, depuis plutôt juin كانت حاضرة, و extension الباركينغ ولا كبير برشا. معناها باش نجموا احنا كي نعملوا معارض كبيرة avec une telle ampleur كيما salon de l'auto, bon les visiteurs ما يتقلقش وين ينجم يلقى وين يحط كرهبته ويلقى معنا la disponibilité. Avec concernant le parking, concernant les 10 000 mètres couverts, on met 2 halls كبار communiquant بعضهم avec des portes chacun des 12 mètres carrés, des 12 mètres plutôt, وباش تكون معناها فما تقسيم للستون في وسط لي دو هول هذوما. Donc on a exploité pratiquement 10 000 mètres carrés pour le salon automobile. Est-ce que justement
justement ايمن عملتوا كما يعملوا البرا عملتوا des stands pour les concessionnaires, des stands pour les secteurs d'activité كما les assureurs كما les leasing اللي هما موجودين كيف فما زاد tuning فما les pièces détachées. Est-ce que vous avez prévu ça ولا حطيتوهم pêle-mêle مع بعضهم؟ comment ça se passe؟ هو بالنسبه لنا التقسيم هو اللي فرض التيماتيك نتاع الصالون. الفات انه لي ستون الكبار هما باش ياخذوهم لي كونسيسيونير بويسك لا ديموند نتاع السيرفاس نتاعهم باش تكون كبيره. سي اوتوماتيك دونك لي جراند بلوك خذوهم لي كونسيسيونير. فما في الكونتور افيك ان بروفوندور دو 3 اون فاساد معناها اللي هي فاريابل لي مينيموم ديستونس 12 متر وصلنا حتى ل 39 متر على الكونتور. فما دي اسيورور دي ليزور فما زاد لي كومباني بتروليير ليشال انترناسيونال. وهذا زاد ما تنساش انه لو تيم برينسيبال دي سالون سي لي كونسيسيونير اوتوموبيل في تونس. بيان سور اما لي كونسيسيونير اوتوموبيل ما نجموا يعيشوا كان بالبنوك خاطر الناس الكل تاخذ كريديات الناس الكل تتعدى على الليزينغ. ماذا بينا كنا نجيبوا 100 مليون ولا 60 مليون ونشريوا كهرباء لكن لازمنا نتعداو على الليزينغ. دونك باش يكون انيباليز جو بونس تونيزي ليزينغ. بون فما لي ليدر دي ليزينغ كل موجودين تونيزي ليزينغ انيباليز البست ليز التجاري ليزينغ واللاتيال هذوما الموجودين معنا. وبيان سور ايمن كي دي ليزينغ اوسي دي achat de voiture et dit aussi assurance. Donc il va y avoir Astré, il va y avoir beaucoup d'assureurs. Astré, Gat Assurance, زيتونة تكافل. احنا حبينا نحضروا لي انترفينون سيكتور الكل اللي باش يدخل كو سو سوا عنده بون ان بروجي داكيزيسيون من فيكيل يلقى كي سوا لو سيرفيس يلقى شكون ينصحوا في لي كاربيرون يلقى شكون ينصحوا في الموديل بور فار ان رابور كاليتي بري ولا سوا ديزون يل برون لا بون ديسيزيون كونسيرنون لاشا دون فيكيل تو سامبلومون. جوستومون بعد هذا الكل وصلنا جوستومون للكاربيرون. il va y avoir des pétroliers على خاطر في العالم الكل il y a toujours des pétroliers qui sont présents. فما déjà des pétroliers qui ont confirmé leur présence. فما دي كومباني انترناسيونال كيما لوليبياش حاضره معنا كيما توتال حاضره معنا لا سان دي بي اجيل بيان سور حاضره معنا. دونك هذوما هو سبونسوري ونحييهم يعطيهم الصحه. دونك باش يكونوا حاضرين معنا ميم افيك دي ستون كبار زاد كيما لوليبيا 180 متر كاري كيما لاجيل 180 متر كاري ماهمش دي ستون صغار اللي حاضرين بهم معنا فهمتني. جوستومون نحب نحكي على لي ستاند. اسكو سي فو كي فوز اوكوبي دو لاميناجمون دي ستاند ولا هما كل واحد يجيب الستاند نتاعو كل واحد يستنبط كيما هو سولون سي بوزوان اكسيتيرا كومون سا سباس؟ هو احنا نحاولوا نحضروا معهم وسيرتو لي ستون كبار. لي ستون كبار يكونوا الاكثرين بيرسوناليزي دلور بار معناها يجيبوا ستون حاضر ويركبوه معناها نعطيهم جوست سيرفاس نيو وهما يعرفوا كيفاش معناها لي موديل ا اكسبوزي كونسيرنون لي كونسيسيونير باغ اكزومبل. باغ كونتر مثلا ليبيا عامله ستون زاد بيرسوناليزي بورتون ما عندهاش دي برودوي كو دي سيرفيس اكسبوزي مي تحب تحضر افيك اون سيرتان امبلور وتحب توري كيما تعرف معناها سي اون بريزونس دي بريستيج سوا ديزون. لا سي اون غير توا اونتر لي بتروليي. انا قاعده نشوف توا فيفو انرجي قاعده تتحرك برشا باغتو. بون فيفو مش واخده معنا اي ما اللي قاعدين توتال كيف الفات اوسي 170e anniversaire السنه. لا اس ان دي بي بيان سور تحب ولا ما تحبش سي نوتر سوسيتي ناسيونال دو ديستريبيسيون دو بترول. وليبيا تبارك الله موجوده هوني موجوده في المغرب موجوده بارتو. دونك 18 بي تقريبا اكزاكتومون معناها سي اون غير فخاتريسيد توا اكي ميو لهذا يقول لك انا عندي الكربورون اللي باش يمشيك اكثر وباش يخلي لك لي انجيكتور نتاعك نظاف والاخر يقول لك دار شنو حاسيلو توا دونك ايزون انتيغي الكلهم باش يتعاركوا على البلاصه الاولى بوغ افوار لو ماكسيموم دو كليون. هذا هو. دونك هذيك هي. كان نحكيو سي ايمن على لو بري دي ستاند على خاطر الناس كل اللي يسمعوا فينا توا يقول لك سي فري سي بيان بو دافوار ان ستاند اما نعرف اللي لو سالون ا دي كو اي اون جينيرال لي كو سون اكزوربيتون خاصه في السيارات. احنا باقي الاسواق نتاعنا طالعه شويه طالعه برشا وانا نعرف هذا. دونك كنت تعطينا فكره شويه على الاسواق. باهي بالنسبه لنا احنا وتوجهات اداره قبل ما تكون توجهات معنا احنا اون طونك دي ريسبونسابل كوميرسيال. بالنسبه لنا عطينا نشجعوا عطينا كوم اون بريمير اديسيون نجحوها نو شيرشون بروموفون نوت سالون بلوتو كو شيرشيو لي بيت ليكراتيف. نجموا حتى نزيدوا من جيبنا مي لو فات انه ينجح الصالون بور اون بريمير بور اون ديزيام ميم بور اون تروازيام وهوني هاو سي لاسا ديجا تمتع معناها افيك اون بتيت ريميز كونسيديرابل بور لونكوراجي باش يكون حاضر معنا معناها لو فات دافوار معناها لو سالون سور تاران ويكون حاضر هذاك لوبجيكتيف التيم تاعنا. سي نو بلو لوبجيكتيف لوكراتيف دو شيرشي معناها à gagner de l'argent pour le moment, pour une première, même pour une deuxième édition. فهمتني؟ هذا اللي نلوجوا عليه.
اي دونك مازال ما عطيتنيش الاسواق. الاسواق 120 دينار المتر كاري. ما تبروليش راه نستنى فيك. مانيش نبرد فيك نو با دي تو، مي حبيت نعطي لمحه عامه على سي جوست بور افوار اون ايدي. انا اكزاكتومون التوجهات العامه يعرفوا باش حتى كان فما ناس يسمعوا فينا كي سون انتريسي توا، خاطر بالكش فما ناس مغرومين بالتونينغ في الزون نتاعنا ولا في تونس، فما شي ناس دون لي بيس دو روشانج كان مازال فما بلاصه، خاطر تبارك الله وفات بريسك كومبلي، وانا يفرحني برشا، ونشجعكم على هذا، وان شاء الله ليديسيون جايه تزيدوا انكور 10000 متر كاري انكور فوار دي كيلومتر ايور كما قلت بكري. جوستومون علاش نحب نعطي فكره على السوم باش الناس نجم تحضر روحها من هوني العام الجاي ان شاء الله. احنا مام حتى سي اون بوكلي لا فونت ولا مازال عندنا كالك اسباس صغار، احنا رانا مازلنا ماشيين في التوجهات العامه اللي هي ان الناس نشجعوها باش تكون حاضره معنا. كما قلت لك راهو توجهات اداريه مجلس الاداره قبل ما تكون توجهات نحن كدي كوميرسيو اللي هم احنا ينجح الصالون، وهذا اثبتنا وجوده باللي مانيفيستاسيون الاخرين كما حكيت انت على لاغروماد وكما حكيت انت على الباتيمون. عملنا اون بريمير اون دوزيام وكانوا ناجحين، وين تورازيام ان شاء الله باغ اكزومبل لاغروماد 2018 باتيمون 2018 باش تمشي في نفس التوجهات بالطبيعه باش تلقانا النسق باش تلقانا المهم معنا ينجح الصالون. اسني لوتو اون بريمير اديسيون سي ان ديفي حدث في تونس بعد ما صارش كما قلت انت 10 سنين ما صارش في تونس. دونك مع الرئيس الدولي خذا على عاتقه كاداره، وهنا نوجه لهم معناها تحيه كي سوا عمال كي سوا اطارات في مع الرئيس الدولي الحقيقه، على خاطر هما اللي ما وراء الكواليس، معناها هما اللي في الكواليس وهما اللي قاعدين وراء الشيء هذا وقاعدين وراء النجاحات نتاع مع الرئيس الدولي اللي حققها في الصالونات الاخرى وفي التظاهرات الاخرى، وان شاء الله تتحقق في لوتو. بقداش؟ 120 دينار اور تاكس لمتر كاري. 120 اور تاكس لمتر كاري، دونك سمعتوا بالكدا 120 دينار لمتر كاري. كان فما ناس يحبوا يلتحقوا، فما كلمه لازم يسمعوها بالكدا انه نيغوسيابل. فوالا دونك هكا سمعتوا بالكدا من عند سي ايمن دوس راديو ميد هكا اي تيموان كان نعرفوا نجيبوا ويسي نوتير. لا جو بليزونت بيان سور، سيتي جوست ان انكوراجمون على خاطر نعرف اللي تبارك الله عندكم ديجا 60 اكسبوزون توما ايمن. بون حتى في الريميز مشينا افيك بون هو ماك تعرف لي بري 120 دينار سي لوجيك سي ريزونابل بيان سور، مي نمشيو في كالك جيست دونكوراجمون خاطر باش نظهروا لرواحنا انه لولتيم اوبجيكتيف نتاعنا سي دو ريسير لو سالون با ان بيت ليكراتيف بور لو مومون على الاقل. فما سمعت اللي في الكونفيرونس دو بريس نتاعكم قلتوا فما دي اكسبوزون كي اون ايتي ريتيسون، فما ناس اللي ما حبوش يجيو. اسكو ذاك خوف؟ اسكو على خاطر عندهم 10 سنين ما صارش صالون؟ شنو يظهر لك معناها؟ والله هما حسب ما حكينا معاهم فما ناس من الاول بداوا معنا وتواصلنا معاهم وكانوا بور لي صالون بور ليدي وبور لي ديفي، خاطر في الاخر احنا العارضين نتاعنا ما همش عارضين، هما دي بارتنير معنا، هما شركائنا. راهو اذا كان مش ينجح الصالون راهو لينا وليكم، سي لاكسيون ماركتينغ بور فو، صحيح اون اكسيون كوميرسيال بور نو، مي اون فات فوز ات ايسي بور فوتر ايماج دي مارك بور اتسيتيرا. دون سي سونس فما ناس اللي هي من الاول مشات معنا كيما سي لاسعد باغ اكزومبل، كيما بيجو، كيما تويوتا، فما ناس اللي قعدت ريتيسون ولحقت الحقيقه وشاركوا معنا كيما بون ما نعرفش يعني ليتال كار كانت من الاول، النقل زاد بون من الاول خذينا بروميس افونسي وتوا سي بون سي كونكريتيزي لور بارتيسيباسيون هما من ضمن الناس اللي باش يشاركوا. شكون اخرين من بين لي غران كونسيسيونير كلاسيك تراديسيونيل اللي نعرفوهم ابار ايفونتويلمون لي زوتر كونسيسيونير اللي دخلوا جدد كيما بايك وتشيري وغيرهم؟ ابار لي زوتر كونسيسيونير جدد فما النقل، فما ايتال كار، فما اس بي ان اف موتور سي لاسعد بحذايا، فما البيجو ستافين بيجو سي عبد الرحيم الزواري. ايتال كار معناها كي تدخل ايتال كار افيك توت سي مارك الفا روميو جيب فيات افيك لي 5 مارك نتاعها، والنقل يفاي بريزون افيك لي 5 مارك سي سكودا 4 مارك بور لو مومون سوف بورش بورش خاطر سي با سون سيكتور سي با سا سيبل. وي سي با سا سيبل سورتو لي مارشي في الساحل اتسيتيرا، وماك تعرف البورش سي نوت جام سي نوت جام دونك اودي فولكسفاجن سيات سكودا تفاصون يكفي هذوكم هما لو مارشي كلاسيك خارجين برشا في تونس وناس تاخذهم. قبل ما نرجعوا لك خاطر مازلنا باش نحكيو برشا حاجات اخرين، نحب نحكي شويه مع سي لاسعد بن ناصر. سي لاسعد مرحبا بك. وبك اكثر وبارك الله فيكم على الاضافه. انت كينج ومن بعد لونغ، هو اسمه هو بالعربيه الملك الطويل. اي هي اسمها كينج لونغ. كينج لونغ هي شكون هي كينج لونغ جوستومون؟ احكي لنا عليها شويه على خاطر انت من اول الناس اللي جيتوا يظهر لي في الفواغ كما قال لي سي ايمن دوس، هاوك علاش عطاوك دي بريفيليج، دونك نشجعوك ويعطيك الصحه نشكروك على هذا خاطر فوزيت ان اوم دو ديفي دو تشالنج، مش كان على هذا خاطر عملت الكونسيسيون تاعك في قليبي، كان تحكي لنا شويه. هي مادام احنا هي شنو معناها بالنسبه لنا احنا خذينا الكينج لونغ 2015 نورمالمون 2014 on signé le contrat 2014
تعرف فما اجراءات باش نجيبوا البروتوتيب باش كذا لومولوغاسيون كذا 2016 فيش لو موا دو 4 2016 خذينا لومولوغاسيون تاعنا وبدينا نبيعوا. داكور. واول انسان مدام على كلمتك راهو اول شركه تاخذ سيارات صينيه هي SBNF موتورز. داكور. من اول سيارات صينيه دخلوا لتونس هما SBNF موتورز. ما كناش في بالنا باغ اكزومبل نحسب تشيري جات قبلكم. لا تشيري تو اي لا خاطر هو كي تحكي معاه يقول لك انا خذيت ديجا الماركه يا كيلكو زاني اما تو بديت لا فونت دونك فينالمون سي كينغ لونغ فينالمون اول كينغ لونغ هي اول صيني دخلت في تونس وديجا عملنا فما صارت في الوطنيه جاوا عملوا معنا برنامج وحكينا فيه الحكايه هذه كيفاش باش تعمل اول سيارات صينيه وعندك كراه بظراف جايين ولا وكنا حكينا فيهم هذوما في نورمالمون في 2015. كي تقول لنا فين موجودين الكراهب هذوما اللي انا ما شفتهمش معناها انا اول ماركه كما قلت لك بكري اورونتين ما شفتهمش وتوا خليتني كيروز باش نمشي نشوفهم دونك نجيب حذاك فين موجودين لي زوديتور دو راديو ميد اللي يسمعوا فيك توا يحبوا يعرفوا فين موجودين فين نجموا يشوفوهم فين شوروم فين موجودين انتوما. حاليا عندنا شوروم في شارع علي بالهوان قليبي. داكور. طريق الهواريه معروف برشا. داكور. نقولوا احنا السبيطار وطريق الهواريه طريق حمام الغزاز فماش واحد ما جاش لقليبي وما جاش الحمام الغزاز وما مشاش الهواريه باش يصيف في البحر. ما فماش معناها. اكزاكتومون. اول حاجه انا اصيل قليبيه. قليبية العزيزة. اي البلاج نتاع قليبية الفيغور parmi les 7 plus belles plages du monde راهو. بالطبيعة. لو 6 ولا 7 اي. جو سي با. مي سيش ان توكا parmi les meilleures plages. وي. أنا كنت عايش لبرا. عملت 7 سنين في السعودية. كنت لاهي بالكوميرسيال انترناسيونال في مع سوزو. داكور. جيت لهنا في 2011 على اساس باش نعدي شهرين كونجي ونرجع. يا اخي قليبية خطفتك. لا مش قليبية والله هما الاحباب والاصحاب قالوا لي شبيك ما تحلش هنا مشروع وما مشروع قلت لهم انا يا نحل كوستيونير يا ما نحلش. وعلاش خممت على كينغ لونغ جوستومون معناها كان تحكي لي سي الاسعد علاش كينغ لونغ؟ والله مادام حتى كي تدخل انت على الانترنت وتشوف كينغ لونغ هي سبيسياليتي نقل جوستومون شفت لي سبيسياليتي نتاع لي زامبولانس فما دي فواتور كوميرسيال فما كيران اكزاكتومون فما كيران فما دي زامبولانس انت معناها vous avez voulu vous spécialiser في هذوما مش في السيارات العاديه في لي برلين ولا لي اس يو في ولا حاجه. لي اس يو في كينغ لونغ ما عندهاش شيء ما عندهاش لكن عندنا صح احنا اي نوتر كونترا ان شاء الله يدخلوا في 2018 في الاس يو في والكات فوكات والكراه بالظراف. لكن احنا تو الكينغ لونغ علاش انا دخلت الكينغ لونغ؟ انا نشوف في جماعه النقل تعبين برشا باش نكونوا واضحين. مش بعد شركه النقل راهو لا جماعه النقل ترونسبور بيبليك خاطر النقل ما ينجموش يكونوا تعبين. نقولوا ترونسبور ما شاء الله. احنا مادام كي نقولوا ترونسبور بيبليك نقولوا اللواج تاكسي نقل ريفي والكوميرسيال تعبين ياسر باش نكونوا واضحين. والله هما تعبين ومتعبين زاده في السوقان ما بيناتها باش نكونوا واضحين متعبين زاده شويه في السوقان. ونشوف انا في الامور الماديه ديما تعب. احنا اش عملت شفت السياره قداش سومها قداش باش توصل لتونس قداش باش تبيع للوكال خاطر هي بالبريفيليج مش ما تخلصش ديوانه تخلص كان 7.5 تي في ا. عملنا الحساب قداش باش تدخل الكره وقداش باش تتباع. جينا نقارنوا مع السوق نلقاو احنا عندنا ديفيرونس انتر 13000 14000 دينار في الكهرباء. اي سي اون غروند ديفيرونس. لو فما حاجه اخرى مدام عندك بيس دو روشونج موجودين معناها عندك ان ستوك دو بيس دو روشونج موجود. انا عندي ستوك اون بيس دو روشونج 97% موفر ده حاليا اللي موفره انا. نجم نقول لك الشركات الكوستيونير اللي عندهم سنين الله عندهم 20 عام و30 عام مش موفرين كيما موفرين. انا حاجتي بك 3% البيس دو روشونج اللي ما عشتكش فيها ما عندك شنو تحب عليها تنجي بالك مادام ما عندك حتى مشكل. لا انا قلتها سيتي بور لانيكدوت اما تبارك الله على خاطر سي با ايفيدون معنا برشا مشكله نتاع اس في تونس دونك كي تقول لي انت اليوم تهني الناس اللي باش يشريوا من عند كينغ لونغ تهنيهم وتقول لهم راهو عندي 97% لي بيس ديتاشي موجودين ما تنجم كان تكون تشجيع كبير باش يشريوا من عندك. وفي لي زامبولانس كيف فوزافي لي زامبولانس ايكيبي مادام bien équipé, ce n'est pas médicalisé, كل شيء
تاخذها من عندي عمرت بابس نتاع الاكسجين ومشي يخدم. ان شاء الله ما نستحقوهمش لا محانا انا ما نستحقوكش. معناها ما هو لازم هذايا مش انا نبيع معناها شكون يحب يشري. ونعرف اللي توالد سقيك باش تمشي للمغيره زاد هكا سمعت. ان شاء الله هذاك البروجي حلم حياتي. لا ان شاء الله خاطر لازمك تقرب شويه لتونس. خاطر انا ديجا تو حاليا خاسر جي 70% من الكليونات نتاعي. اكزاكتومون. دونك في السيرفيس ابري فونت تبعد عليهم قليبيا وماك تعرف سيركيلاسيون ما عندناش كياسات الباهين اللي باش يجونا لقليبيا. هذيك شنو هي المشكل؟ يلزمنا نقربوا المغيره. عندنا تو برنامج احنا حاليا في صفاقس موجوده. اي تو حاليا المغيره وسوسه. وراهو من اكبر كليوناتي في سوسه وقروه. ماوك عليه انت الاولاني اللي حطيت ساقك في الصالون دو لوتوموبيل دو سوس اللي باش نرجعوا له ابخي اون بوتيت بوز ميوزيكال باش نعاودوا نرجعوا نحكيوا مع سي ايمن دوس. نذكركم اللي مي انفيتي دونك ايمن دوس لاتاشي كوميرسيال دو لا فوار انترناسيونال دو سوس. نحكيوا باقي على الصالون دو لوتوموبيل qui va avoir lieu du 15 au 19 novembre في سوسه. je vous invite à aller très très nombreux à aller le visiter. مش كل نهار رانا عندنا صالون. ما تنساوش اللي 10 سنين الجمهوريه التونسيه قاعده تمغير الصالون. باش نرجعوا كيف السي سعد بن ناصر ابخي دونك اون بوتيت بوز ميوزيكال. احنا مش نشكيو احنا باش نحكيو نحب نحكيو على كالعاده على صالون دو لوتوموبيل اللي باش يصير في سوسه كما قلت لو 15 هذايا لو 15 نوفمبر. كان نحكيو سي ايمن على الاسوام تاع الصالون بطبيعه الحال. كي دي صالون ديكو بور لي اكسبوزون مي ديكو اوسي pour les visiteurs. اما نعرف الاسوام فريمون معقوله برشا. كنت تعطي فكره لي زوديتور دو راديو ميد بقداش الدخله؟ هو بالنسبه توا من غير ما نبروا لك كما قلت لي بكري الدخله ما نبروش في سعراني اكزاكتومون هاني جو اتر كلير. دونك الدخله ب 2 دينار. هاو وي الدخله ب 2 دينار. 2 دينار تقريبا نتصور حاجه ريزونابل بور ان فيزيتور مام حتى حاب يجيب كالكان ان ممبر دو فامي معاه. دونك احنا نحبوهم يجونا وبكثافه. مي في الاخر زاد نحبوا حاجه اللي هي بور سيليكسيوني سوا ديزون لي فيزيت اتسيتيرا وتكون الناس معناها جايه بالحق انتريسي بلي صالون وتعرف دي كوا يساجي ان صالون دو لوتوموبيل وبور لاكيزيسيون اتسيتيرا دون فيكول باغ اكزومبل. جوستومون il va y avoir des ventes زادا معناها غادي سور بلاس. تصور فون ديريكت بون كونسيرنون لي كونسيسيونير ماك تعرف هي ميم لا بروسيدور اون فيت تاخذ وقت. دونك باش يجي يشري كهرباء ويخرج ماهيش سو نو بلي اون فوار دو شوبينغ اون فيت مي باش يعدي اون كوموند باش يعمل حاجه ينجم اون فيت. باش تكونوا محلولين من 10 ل 7 من 10 ل 7 مساء. وعندنا بون توت ان بروغرام دانيماسيون نجم زاد نحكي لك عليه شويه باش نحكيو عليه جوستومون. حاجه برك انا خاطر ما عجبتنيش باش نحكي لكم عليها الغالب باش نحكي عليها اون ديريكت. مو ساعات برشا حاجات يعجبوني فما حاجات ما يعجبونيش. اكيد احنا هاني باش نبنيو. احكي لي انت على الانيماسيون اللي حضرتوها في الصالون. احكي لي كان عندكم زاد دي تيست درايف. اسكو vous avez la possibilité d'essayer la voiture؟ هذاك يهمني خاطر انا مثال نمشي كل عامين للصالون دو لوتوموبيل في باريس ونجربوا باقي لي 4x4. عاملين ان تري تري غران تيران دو جو مانيفيك دايوغ فيه طلعات وهبطات. ان شاء الله تعملوا لنا هكا عام جاي. خلينا نجي نعمل لكم انا ديمونستراسيون. فما سي سوبر. احكي لنا عليه. اما على شرط نسوق كرهبتك. لا كرهبتي ما نعطيهاش. اما ميساج تنجيب جو في ليكسبوزي باغ كونتر هذايا فوالا تنجيبها لكم. هو كونسيرنون لانيماسيون فما تيونينغ شو. داكور. فما توت انستون مع اكسبوزون معنا بيجيب دي فواتور دي تينينغ بيرسوناليزي باش يعرف الانسان الفيزيتور يدخل دي كوا يساجي لي تينينغ اون فيت. يعرف سي كوا اون فواتور دي تينينغ اون فواتور سبورتيف ولا بيرسوناليزي ولا اون فواتور يونيك باش تكون في العالم كل كرهبته اذا كان مش عامل لها تيونينغ سويفون الديزاين اللي يحبها ليه هو. هذا كونسيرنون تيونينغ شو. كونسيرنون لانيماسيون زاد فما لو تيست درايف. توت ان سيركوي عندنا ان باركينغ احنا الداخل مش البرا. ان تيران باش يكون اميناجي بالطلعات والهبطات كما تحكي انت. وباش يكون فما سيركوي. تو باغ اكزومبل فما 3 ولا 4 كونسيسيونير كي زون كونفيرمي il y aura la possibilité de tester quelques معناها فيكول منهم هما باش يختاروهم. اي اكسبو اي فيزيتور بيجي يشوف il va confirmer ça معناها سون اشا سون اكد اشا بور اون فيكول اكيد باش يجربها باش يطلع معاه يلقى ان سيركوي دي تيست درايف يدخل ورا لي دو هول ثما ان تيران اميناجي وباش يعمل تيست درايف ويعاود يخرج يحط الكهرباء في الباركينغ. دونك هذايا بور لي فواتور نورمال ولا حتى فما دي تيران دو فرانشيسمون باش تعملوا كيما قلت لك في صالون مونديال دو لوتوموبيل فما مثال جبل و دي فير وكل شيء باش تعملوا هكاك ولا لا؟ هي الحقيقه بور اون بريمير اديسيون ما خممناش هكا. خممنا جوست دون لي نورم ان سيركوي دي تيست درايف نورمال بور لي فيكول نورمال. ممكن بروشينمون مالا هنا عطيتك الفكره باش تخلصها مالا الفكره
لا هو ديجا ليكسبوزيسيون تاع كرهبتك تنجم تخلصها. لا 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 pas du tout pas du tout je vais le faire انا franchement je suis à votre disposition خاطر نشجع برشا سي انيشيتيف ويعطيكم الصحة اللي خاطر سي فريمون ان باري بعد 10 سنين تونس قعدت من غير صالون لوتوموبيل حشومة كما يقولوا المغاربة اللي عندهم صالون لوتوموبيل نتاعهم هما الجزائرية كيف عندهم صالون لوتوموبيل معناها قعدت في المغرب كان تونس 10 سنين من غير صالون نذكر كمان اون اوروب لندن قعدت 8 سنين من 2008 حتى 2016 قعدت من غير صالون لكن رجعت بخلاف هذا كيسكيا كوم انيماسيون سمعت فما ديفيلي دو مود ديفيلي دو مود كنت تحكي لي عليه بون هو ستان ديفيلي دو مود وي مي سي اون سواري دو ليليغونس اوتوموبيل اي وهوني تنجم تكون ما عجبتكش نجم نعرف علاش اي خاطر شو انا جي في بليزيور صالون في حياتي معناها صالون دوتوموبيل بور موا سا ريست ان صالون دوتوموبيل تقول لي ديفيلي نتاع كهرباء نفهمها اما ديفيلي دو مود حتى كان تبدا اون تونو تراديسيونيل ولا اون تونو ديبوك اللي تمشي مع كهرباء خاطر نعرف عندكم دي فواتور دو كوليكسيون متي 5 وتي 9 وكل شيء تنحكيو عليه وكل شيء انا جو مو دي سي فري كو سي اون بون انيشيتيف مي تقعد في الانيشيتيف دو توريزم دو ديفيلي دو مود دو ديفيلي لا اون بارل فواتور دونك علاش انا تجيب لي في اللموذه في الكرهب كان تقنعني تنقنع ما يسالش نحاول خاطر بون هي علاش اون بارتناريا مع لاسوسياسيون دي سبور ميكانيك دي ساحل اول حاجه نحكيو شويه على سوس كلاسيك كارز توت ان راسومبلومون دو براتيكمون دي 50 فيكول باش يكونوا موجودين معنا في الصالون مي الوقت اللي باش نحطوهم معنا في الصالون ça devrait être avec une toute décoration avec des scènes cinématographiques ماناش باش نحطوهم اكسبوزي كوم باركينغ هاي كهرباء هذه اون باش تتفرج عليه وخرج نو باش تلقاها باغ اكزومبل ما نعرفش يعني 404 باشي هذا محلاها سفساري مش سفساري كانت مراه بالسفساري تطلع في كهرباء 404 باشي دونك هوني باش تلقى كهرباء هذا زيتون كهرباء هذا ما نعرفش يعني نجاره قديمه كهرباء هذا كذا فهمتني بور ما نعرفش باش نعيشوا ليبوك هذاك وهوني سان سينماتوغرافيك تدخل باهي الديفيلي دو مود باش يكون بون فما تروا باساج ابارامون افيك دي كرياتريس فما حتى كرياتريس من الجزائر باش تكون وهوني مع مدام نزيهه النمري اللي هي فونداتريس دو لا فيت انترناسيونال دو مود اون بارتناريا معها هي اللي باش تنظم الديفيلي دو مود هذا وباش تعمل الديفيلي دو مود اللي هو باش تقول لي انت باغ اكزومبل اش دخل الموضه في الواحد اذا كانت نجم تكون الموضه لي مع كرهب وما نعرفش والا مستوحاه من لي فواتور مستوحات ما نعرفش يعني من لي توسي اللي تعملوا منهم لي فواتور بوركوا با اون فيت موافقه معك اما كيفاش انا حاولت عندي توا 48 اور وانا نخمم كيفاش الموضه باش تكون نحاول نقول لك كيفاش نزيد نقول خممت كان على السفساري طالعه في 404 ولا في دوفين ولا في كلاريان يا حسره هذوكم في الكراب نلعبهم تاكسي بيبي لكن ما يظهرليش كان يخرجوا كلهم بالسفساري ولا ما يخرجوش بالسفساري حتى في ليبوك جديد بون في ليبوك توا الموضه فما دي كومبينيزون تاع دي بيلوت فما دي كومبينيزون نجيب لكم كومبينيزون كان تحبوا دي كوبيلوت اكزاكتومون هوني تنجم زاد تكون ما نعرفش يعني في الكرياسيون تاع الموضه تنجم باغ اكزومبل لي سبونسور في لي كومبينيزون تاع لي بيلوت يكونوا في ما نعرفش يعني بيان ديسباتشي في وسط الكومبينيزون باش يكونوا بلو فيزيبل باش ما نعرفش شنو بالضبط الكرياسيون اللي باش تكون في ديفيلي دو مود لكن فما ان سارتان مارياج بين ديفيلي دو مود وصالون اوتو اكسبو هذا اللي حاولت نفهمه على الاقل شويه بون انا مقتنع به نحاولوا نقنعوك مدام لكن زاد ينجم يقنع كي تجي تشوف بحثنا وان شاء الله باش تفضل لا باش نجي انا باش نجي نحبوك 5 ايام بحثنا هذه انفيتاسيون دي لا بار دو مسيو مازري ولا بار نوتر بي دي جي وديجا امورنا واضحه باهي تري بيان لا انا فاسون نجي وجو سوي هنا نعاودها اونكور اون فوا جو سوي تري كونتونت دو فوتر انيشيتيف على خاطر فريمون اون ان ا بوزوان خاطر اليوم سي با ان لوكس كو دورغانيزي ان صالون دو لوتوموبيل سي اون نيسيسيتي تبارك الله خاصه بعد 2011 هاك شفت النومبر دو مارك اللي دخلوا معناها نومبر امبرسيونون وصلنا يظهر لي 25 كونسيسيونير توا معناها 25 افيك نشوف لي مارك قداش هذوما 25 كونسيسيونير ما نحكيش بخلاف على اللوبريفيون على البنوماتيك على التيونينغ معناها توا تبارك الله كما يقولوا باللغه العاميه لعبه حل في تونس دونك توا سي لا كونكورونس سي اكي ميو لا ايش نقول لك لعبه حل ما نحكيش على لامبورتاسيون ما نمشيش ندخل انا في الفينانس وما ندخلش في البروسيدور هذوك سي ترو شوز اما نحكي لك اللي قبل كمان كنا نحلموا باش نشوفوا مثال الماركه كويك مثال في تونس هاو توا عندنا كويك قبل كنا نحلموا باش نشوفوا دي مارك شينواز ولا كوريان كي سون ابورتي توا موجودين كانت ممنوع
كانت حتى باش نتكلموا عليهم ما نحكيوش عليهم. انا قداش استنينا ماكدونالدز عملوا فورماسيون وكل عمره ما جاي لليوم. بيتزا هات بعد عناء صعيب عاودت رجعت. دونك في الكرهب كيف اليوم الكليون نتاعكم انتوما يحب يشري كينغ لونغ يشري، يحب يمشي يشري تويوتا يشري، يحب يمشي هوني مصلحه المواطن. سامحني مدام خاطر تو كي يحكي سي لسعد على كينغ لونغ كي ديفار اوز اوتر كونكورون براتيكمون دو 13000 دينار، هوني الوكيل باش يولي يحسبها. الناس الكل باش تحسبها، الناس الكل تحسبها. وكي يقول لك انا عندي لي بيس ديتاشي ما يقعدش يستنى زاد شهرين 3 اشهر كيما برشا كونسيسيونير اللي يبداو يدلوا ساعات. ما نكذبش عليك، ساعات يقول لك الله غالب وحتى معناها نعمل جو غاماس توت لي كوموند مع بعضهم باش نبعثهم. معناها كي انا يقول لي 97% مخلي لي كان 3% من لي بيس ديتاشي موجودين، معناها انا نقول نحكي معك حاجه صحيحه. انا لا والله امشي لاي دار قل لهم اعطيني موتور كومبلي. انا عندي موتورات كومبلي. اي هذاك مش موجود، ريت احنا في كرهب ما لقاوهاش. هذه عندي موتور كومبلي. اي والموديلات اللي عندي 2 موتورات موجودين عندي تو في الشروق. اي سا سي تري بيان. والله انا في بلاصتك نجيب موتور كومبلي ونحطه في ستاند نتاع كينغ لونغ باش توريهم اللي هو موجود. لا باش il faut le faire. Il faut le faire et il faut jouer sur ça. على خاطر انت هذيك توا سي ان ارغيومون دو فونت. لو اس ا في سي ان ارغيومون دو فونت. نعاودوا نرجعوا للفوار هذه وفيترينا ان شاء الله باش نكون بحذاكم على ال5 ايام هذوما كيما قلت لك. اسكو سا فا اتر ان ايفينمون انويل ولا tous les 2 ans. خاطر نعرفوا اللي اكثر لي فوار توا امبورطونت كيما لو مونديال دو لوتوموبيل في فرنسا il a lieu tous les 2 ans, donc c'est les années paires, suivi de Francfort tous les 2 ans في l'Ampère. Est-ce que vous avez pensé à ça سي ايمن؟ وي بيان سور. احنا توا هوني نوجه نحكي نعطيك 3 ارغيومون على الاقل علاش باش يكون على كل عامين. اول حاجه كل عامين خاطر احنا مربوطين توتين كالوندريي نحطوها ديبوزي معناها 2018 ديجا ديبوزي اون مارس 2017 في الوزاره امورنا منظمه. باهي هذه الاولى. ثاني حاجه كيما كنت تحكي انت الستون كي سوسوا اللوكاسيون اون طونك اكسيون ماركتينغ بالنسبه للي كونسيسيونير اللي هما تام معناها برينسيبال دو صالون باش تكون اسيكوتو. كل عام باش يعمل لك ان ستون ما نعرفش يعني راهو يوصلوا حتى حتى 100000 دينار ستون بيان سور معناها ايماجيني. باهي وثالث حاجه لا اله الا الله محمد رسول الله كونسيرنون لي 2 ans ولا ان لي 2 ans باش يكون كل عامين على خاطر زاد ماك تعرف حتى لي نوفوتي في لي مارك تنجمش تلقى نوفوتي كل عام كهرباء جديده. ما نعرفش يعني نقول جديد نابورت كوا مثلا كينغ لونغ مادام سي لاسعد بحذا. دونك سي لاسعد اليوم عنده موديل ينجم بعد عامين باش يهبط موديل جديد. ما تصورش العام الجاي يهبط موديل جديد معناها فهمتني. كيف اللي مارك الاخرين ما نعرفش فيات ولا فولكس فاجن ولا تلقى بار اكزومبل في الجولف سني جولف 7 عامين اخرين تلقى جولف 8 ولا 3 اخرين تلقى جولف 8. دونك اذا كان هو الكونسيسيونير يفا اكسبوزي توا جولف 7 بار اكزومبل والعام الجاي جولف 7 يقول لك سي كوا لا نيسيسيتي معناها داتر شاكون موجود فهمتني. لكن التكنولوجيا تتغير والتكنولوجيا معناها باقيه لي هاك تشوف انت تشري ايفون اليوم بعد ما تشريه يخرج لك ايفون اخر. احنا اللي حسب ما نعرفوا احنا في الكراهب واحد كل عام صحيح يدخلوا بموديل جديد في المعارض. اكزاكتومون. انت نقولوا احنا مثلا معارض الصين اكزاكتومون عندنا بيكان عام وشنغاي عام كيما السنه خدمت في شنغاي 2018 في بيكان اكزاكتومون. ولكن لي كوستيونير يدخل لك ديما بالموديل الجديد صحيح. كل عام يشارك كل عام يدخل لك موديل جديد. هذاك خاطر يدخل بلو شوفال دو باتاي نتاعو. دونك انا توا فرانشمون سي فري كو سي كوتو اما انا بور موا بور لا بيرينيتي دو سو صالون في بلاصتكم نعملوا كل عام حتى كان ما فماش حاجه جديده ما يصيرش تعاود تذكر بور رونفورسي ان شاء الله ينجح مدام ان شاء الله. ان شاء الله ينجح. وعلاش لا علاش ما نعملوش كل عام؟ اذا كان باش يعمل كل عامين نولي نقترح انا حاجه يعني تولي سوسه عام في سوسه وعام في تونس وعام في تونس. فوالا سي اكزاكتومون سكو جو فولي فينيغ ا سا هكا خطفتها لي هذايا سي لاسعد. حبيت نقول لكم ماذا بيا جوستومون نعملوا عام في سوسه عام في تونس باش نقعدوا باقي بريزون باش زاد اللي في تونس خاطر تحب ولا ما تحب زاد لي كونسيسيونير اكثرهم غاديكا معناها سي فري كو توا سوسه سي لا بورت دو ساهل اي دو سود اوسي سوسه صفاقس جابس. تقول سوسه هي البورت دو ساهل والبورت دو سود بيان سور البورت دي نور بالنسبه لجماعه السود. دونك سي ليجيتيم انه يتعمل في سوسه اللي هي سونتر اكزاكتومون. الاخر معناها عندنا معناها العديد من العواصم التاريخيه اللي تعدات على سوسه ولا على المهديه من قبل. معناها معروف انه الساحل هو باش تجمع فيه الناس الكل ولا باش تفرع منه الناس الكل. دونك صفاقسي ما ينجمش يهبط لتونس ما ينجم يهبط سوسه.
ومن سوسه صعيب باش يطلع لتونس. فهمت شنو نقصد؟ معناها سي دون سي سونس هذاك علاش. فما حاجه اخرى نحب نحكي عليها سي ايمن، مازال عندنا وقت، على لي فواتور دو كوليكسيون. Il va y avoir beaucoup de voitures de collection. هذا شيء يفرح برشا. كوم سا va permettre معناها للكراهب هذوما اللي نداو باش يخرجوا شويه ونشوفوا دي تي يو 5 سمارت ودي تي يو 7 اكسيتيرا. لازمنا دايوغ نلقاو لهم حل مع الفيدراسيون تونيزيenne de l'automobile ان شاء الله ومع les autorités concernées pour les vignettes, pour les papiers, pour éventuellement qu'elles puissent parader. Est-ce que vous avez prévu une parade? Ce serait bien باش توريهم باش يولي un musée à ciel ouvert، نخرجوهم شويه من الفوار يحوسوا شويه. هو مادام راهو الحاجه الباهيه انهم يخرجوا. الكراهب هذه اني ريتهم صدقني كراهب dans un état d'origine. بون اون بارتناريا مع لاسوسياسيون دي سبور ميكانيك ساحل نظمنا الامور هذه الكل باش ياخذوا براتيكمون 1000 متر في وسط الصالون بور اكسبوزي ما نعرفش ابوبري 50 فيكيل باش يكونوا حاضرين اللي هما الفون اون سيليكسيون معناها مزيانه كراهب مزيانه برشا. معناها كي تلقى انت تي 5 مش انتاكت مي ريستوري افيك ما نعرفش يعني افيك بريسيزيون سي حاجه مزيانه برشا. مزيانه برشا جو سي سور. وانا في بلاصتكم نحط ان اكران جيون اي جو ترانسميتري دي ايماج نتاع تونس كيفاش كانت محلاها بك لي تاكسي بيبي جوستومون سي سري مانيفيك. نوريو تونس قداش مازالت قداش جميله وقداش نحبوها وقداش لازمنا نحافظوا عليها شويه. و فرانشمون سي سري ليديال ويخرجوهم شويه كيما قلت كيتنفسوا. سي لاسعد vous avez quelque chose à ajouter؟ احنا مادام ان شاء الله ربي قدرنا باش ديما نخليو الكليون فرحان. واحنا نحكي على كينغ لونغ بيان سور. باش نحكي على كينغ لونغ ما نعرفش علاش نحكي تو كل مومون عندنا الكينغ لونغ نحكيو على والمعرض ديجا احنا موجودين فيه وعندنا برشا حوايج باش نعملوهم في المعرض. عندنا الشركاء نتاعنا مصريين جايين بحذانا باش يحضروا معنا المعرض بالطبيعه. واحنا يلزمنا ديما نقدموا لو بلوس للكليون. وفما حاجه اخرى مادام الربح مش في الكراهب، الربح ديما في السيرفيس ابري فونت. Je suis sûre que vous allez réussir. En tout cas, je vous souhaite beaucoup de courage. C'est Ayman, c'est Lassad. Je rappelle donc le salon de l'automobile du 15 au 19 novembre. Soyez nombreux et voilà, il faut visiter, il faut encourager. Bonne réussite à tous. Et c'était donc Hencheuch sur Radio Med. ميكاميد شيل باور وشيل ليكس يرفعوا التحدي ويرجعوا لكم موسم جديد من كرهبتك لاباس. ملابس تكون من المحظوظين. ابعث اس ام اس في KM على 85 806.